ونفذت القوة الصاروخية في قواتنا المسلحة عملية استهداف لحاملة الطائرات الأمريكية إيزنهاور شمالي البحر الأحمر، وذلك بعدد من الصواريخ البالستية والمجنحة، وقد حققت العملية أهدافها بنجاح بفضل الله. نفذت القوات البحرية في قواتنا المسلحة عملية عسكرية نوعية استهدفت سفينة ترانسوورد نيفجيتر في البحر العربي، وذلك بعدد من الصواريخ البالستية، وقد أدت العملية إلى إصابة السفينة إصابة مباشرة بفضل الله. جاء استهداف السفينة لانتهاك الشركة المالكة لها قرار حظر الدخول إلى موانئ فلسطين المحتلة. نفذت القوات المسلحة اليمنية بالاشتراك مع المقاومة الإسلامية العراقية عمليتين عسكريتين مشتركتين كانتا على النحو التالي: العملية الأولى استهدفت 4 سفن في ميناء حيفا، منها سفينتين ناقلتا إسمنت والأخريان سفينتين شحن عامة تابعة لشركات انتهكت قرار حظر الدخول إلى موانئ فلسطين المحتلة، وذلك بعدد من الطائرات المسيرة.